السلام عليكم الخوت، السلام عليكم متابعي قناة حولي الصردي زهير، كنحييكم. هذا هو الاسم السابق ديال الصفحة فعلا، لأنه الصفحة ديالي يعني مشات ليا هذه 3 أيام كيف ما كتلاحظوا ما حطيت والو. صراحة كندخل ما كطلع لياش الصفحة. الأصدقاء ديالي كاع كيبيدخلوها كيطلعوها عندهم ما كيلقاوهاش. une fois تتكليكي على الرابط كيتمحى من بلاصة ال recherche، يعني ما كاينش بتاتا. انا ما صراحة انا ما غادي نقدر نتهم حتى شي واحد نقول له ودي راه سرقتيها ولا ما سرقتيهاش، ولكن اش بغي نقول لكم، بنادم يتقاتل على شي حاجة، يتقاتل عليها يديرها، اما باش كما تنقول ال copier-coller ولا انه يسرق او لا يهز شي واحد ال page ديالو اللي هو خدام عليها، هذا امر ما عرفتش انا كيفاش كيعتبروه الناس صراحة. ماشي كاع الناس كاملين، ولكن الله اعلم، ما عرفتش واش هذاك راه محتوى حنا كنديروه للتوعية، كيفاش حنا كنقابلوا هاد الغنم هادي، وكيفاش حنا يعني كنسيروها، وكيفاش حنا كنقابلوها. كيف ما كتلاحظوا هادي راه ماشي زعما حنا دايرينها على اساس يعني بغينا نطلعوا المحتوى باش نربحوا منه الفلوس وباش نديروا باش نديروا باش نديروا. اخواني الكرام، متابعينا الكرام، كنهضر مع الناس العقلاء والحمد لله كلكم عقلاء. هاد المحتوى اللي كنديرو راه باش انك تلحق انت هذاك كما تنقولوا هذاك المستوى باش تعود تربح، راه خصك بزاف. ولكن حنا كنلوحو فيديو، جوج فيديوهات، ثلاث فيديوهات، 4 فيديوهات في السيمانة كاع، هي على سبيل التوعية وعلى سبيل المعرفة. ولكن الغالب الله تعالى يعني صراحة القناة طارت، ما بقاتش عندي القناة، ولكن الغالب الله. انا دابا نشارك معكم الغنم، راه دزيناها، هاهي راه دزينا الغنم كيف ما كتشوفوا، الله يسخر الله يدير الخير. هاهي كلها دزات، العريس ديالنا راه هو كيبان. ان شاء الله تعالى غادي نشارك معكم واحد الجلبه ديال التلقيح غادي نديروها جديدة. والناس اللي كانوا عندي في القناة مرحبا بكم، راه غادي نصايب قناة اخرى جديدة ان شاء الله تعالى باذن الله وقوته. غادي نصايبها في اليوتيوب، وغادي نصايبها في la page فيسبوك، وغادي نصايبها في الانستغرام، وغادي نصايبها في التيك توك. les plateformes كاملين غادي ندير فيهم هاد le nom و le prénom ديالي انا حولي الصردي زهير. ومرحبا بكم. وكيف ما انا كنوعدكم المحتوى ديالي انا راه نقي، ما فيهش شي حاجة اللي هي خارجه على نطاق المألوف، وانما محتوى فلاحي، محتوى توعوي. كنشارك معلومة مع متابعينا الكرام. هادشي اللي كاين الخوت اليوم، خليكم معايا غادي نشارك معكم الوجبة الصباحية اللي غادي نعطيو لهاد الغنم ان شاء الله.